السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الألجبر، فيما يخص الناس ديال الشابيتر ديال ليسباس فيكتوريال النسخة الجديدة. الحصة الفايتة شرحنا لا باز وبدينا في الديمونسيون، درنا واحد ديفينيسيون وكنا مبروغرامين في هاد الحصة نكملوا في الديمونسيون، نديرو واحد لي بروبوزيسيون ديال لي ديمونسيون اكسيتيرا. ولكن غادي نأجلوها الحصة الجاية. هاد الحصة إن شاء الله غادي نشوفو فيها، نرجعو شوية للور، غادي نشوفو فيها لو سو اسباس فيكتوريال، غنشوفو واحد دو بوان وهي لا سوم ديريكت اي سيبلومونتير. مزيان. الوغ قبل ما ندخلو للتعريف لي ديفينيسيون ديال لا سوم ديريكت اي سيبلومونتير، ضروري اننا نكونو ضابطين واحد لي بروبوزيسيون مهمين. لا بروميير بروبوزيسيون شنو كتقولك سوا un cas espace vectoriel et Fi, حيث I appartient à I, une famille de ce espace vectoriel de E. هاد الجملة بسيطة. نفترضو أن I هاد l'ensemble I كيتكون إكزومبل من واحد و جوج، صافي؟ يعني اش؟ يعني حيت كنقولو F de I هي، يعني هاد F de I حيث I appartient à I هي exactement واحد لا فامي ديال F1، دونك I غادي نعوضوها ب 1 et F2 سي سامبلومون، صافي؟ يعني تعريف بسيط بزاف. الوغ اكزومبل كانت هاد لونسومبل I فيها 1 3 4 5 اكزومبل، هذا كيعني ان F2I حيث I appartient à R وهي واحد لا فامي دو سو اسباس فيكتوريال. هاد F1 و F2 واحد سو اونسومبل، ياك وهاد سو اونسومبل مالهم اون سو اسباس فيكتوريال. مزيان. F3 F4 et F5. الوغ عندنا F1 و F2 F3 و F4 و F5 هما واحد سو اسباس فيكتوريال. مزيان. الوغ l'intersection ديال I appartient à I كبير حيث Fi est un seul espace vectoriel de E. Si simplement le intersection ديال هادو كاملين exemple بحال المثال، فإن لو intersection ديال I appartient à I ديال Fi راه exactement هو لو intersection ديال F1 مع intersection ديال F2 intersection ديال F3 intersection ديال F4 intersection ديال F5. وهذا كامل غادي يعطينا واحد الانسومبل سي سامبلومون، صافي؟ حيت كنقولوا الانترسيكسيون، نديروا مراجعه الانترسيكسيون. لو انترسيكسيون اكزومبل ديال A انترسيكسيون B شكون هو اكزاكتومون il y a un X appartient à E حيث ان X كينتمي لنا ل A et X كينتمي لنا ل B. مزيان، بالراس ما تبان لكم. الوغ E وهو لو اسباس فيكتوريال، هاد A و B سو اسباس فيكتوريال دون E، يعني هذه هي A وهذه هي B، هذه هي A وهذه هي B. لو انترسيكسيون ديال A انترسيكسيون B وهي هذه، هادو هما سي سامبلومون. الا كان واحد X هادو هما الانترسيكسيون، الوغ هما جميع الاكسات اللي كينتميو X كينتمي ل A et X كينتمي ل B. فوقاش X ينتمي ل A و ينتمي ل B غير الا كان هنايا، صافي؟ هذا هو لو انترسيكسيون. مزيان. لا ديفينيسيون سهل، كيقولك ان لو انترسيكسيون ديال لو سو اسباس فيكتوريال اي ان سو اسباس فيكتوريال دو او. باينه. الوغ غنحاولوا نديمونطريوه ليها. الوغ غنمحيو ونحاولوا نديرو ديمونستراسيون بسيطه. مزيان. الوغ on a pose، نقولوا on a pose نضع F سي ان انسومبل. شنو كيساوينا؟ كيساوينا لو انترسيكسيون ديالنا، لو انترسيكسيون ديال لا فامي ديالنا اي ابارتيان ا. الوغ ركز معايا. الوغ اشنو بغينا نديمونطريو حنايا؟ بغينا نديمونطريو ان لو انترسيكسيون ديال لا فامي دو سو اسباس فيكتوريال اي ان سو اسباس فيكتوريال. مزيان. هادي واحد لا فامي دو، يعني الا كان قلنا اكزومبل اي هي اكزومبل 1 2 3، صافي؟ يعني انه هذا هو F1 وهذا هو F2 وهذا هو F3 اكزومبل.
حنا الهدف ديالنا هو نبينو ان لو انترسيكسيون ديالهم، دونك هادي مالو اونسومبل، يعني اونسومبل سميناه اف، دونك هذا هو اف. لو انترسيكسيون ديالهم مالو هي ان سو اسباس فيكتوريال. باش نبينو حنايا واحد سو اونسومبل، واحد لونسومبل انه سو اسباس فيكتوريال، خاصنا نحققو من ثلاثه د الحوايج. الوغ اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا. الحصه ديال سو اسباس فيكتوريال اللي ما شافهاش يمشي يشوفها صافي. الوغ ثلاثه د الشروط، ثلاثه د لي كونديسيون شكون هما؟ الشرط الاول انه خاصو يكون هاد اف هادي خاصها تكون كتخالف مجموعه فارغه. مزيان. الوغ واش اف كتخالف مجموعه فارغه؟ الا بيناها اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان 0 او كينتمي لنا الاف. الا بينت ان 0 او كينتمي لاف، هذا كيعني ان اف كتخالف لنا مجموعه فارغه. واش 0 او كينتمي لنا لاف؟ اجي نشوفو لو انترسيكسيون. اشنو عندنا اكزومبل نبسطوها نقولوا هي هاد اي كبيره وهي لونسومبل كيتكون من واحد وجوج وثلاثه، غير باش نبسطو الشرح. الوغ هذا هو اف 1 ياك، وهذه هي اف 2 ياك، وهذه هي اكزومبل اف نديرو اف 3 بحال هكا. ها هي اف 3. مزيان. الوغ لو انترسيكسيون ديالو فين راهم؟ هما هادو التقاطع ديال اف 1 و اف 2 و اف 3 هو هذا. مزيان. اشنو عندنا؟ عندنا ان اف 1 مالو اي ان سو اسباس فيكتوريال. ها هي لا فامي دو سو اسباس فيكتوريال، يعني هاد اف 1 و اف 2 و اف 3 كاملين سو اسباس فيكتوريال. الا كانت اف 1 اسباس فيكتوريال يعني اش؟ يعني ان 0 او كينتمي لنا الاف 1. مزيان. الا كانت اف 2 سو اسباس فيكتوريال يعني ان 0 او كينتمي لنا الاف 2. لا ميم شوز، فان 0 او كينتمي لنا الاف 3، يعني ان 0 او كينتمي لاف 1 و اف 2 و اف 3. فوقاش ينتمي لهادو؟ الا كان في هاد البارتي هادي، الا كان في الانترسيكسيون ديالهم، هذا كيكافئ انه 0 او كينتمي لو انترسيكسيون ديال هاد لا فامي هادي اللي نسموها اف اي. صافي. مزيان. حيث ان اي ابارتيان اش اي كبيره اللي حنا درنا اكزومبل هي 1 2 3 4 1 2 3. سي تري بيان. الوغ هنايا غادي نبينوها له. دونك هذه كتساوي لنا 0 لان بوغ تود كيما كانت هاد اي صغيره كتنتمي لنا لاي، فان اف دو اي، فان 0 او appartient à f de i. صافي. يعني كيما كانت اي كتنتمي لنا لواحد ولا جوج ولا ثلاثه، فان 0 او تنتمي لنا لاف دو 1، فان 0 او ينتمي لنا اف دو. علاش؟ لان اف دو اي بوغ توت اي ابارتيان ا اف دو اي، فانها سو اسباس فيكتوريال. صافي. مزيان. حنا بينا يعني شي حاجه بسيطه بزاف. لا ميم تكنيك باش اننا اشنو نبينو. الشرط الاول بينا ان اف كتخالف لينا مجموعه فارغه. ثاني شرط اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نفترضوا واحد اكس و ايكغيك كينتميو لنا لاف، وخاصنا نلقاو المجموع ديالهم كينتمي لنا لاف. مزيان. الوغ غنجيو لهنايا غنقولوا له اكزومبل سوا اكس اي ايكغيك ابارتيان ا اف. مزيان. بغيت دير الاقواس دير او كاري هنايا. صافي. الوغ هنايا كي امبليك اشنو كي امبليك؟ انه بما ان اكس كينتمي لنا لاف، اش كيعني هذا؟ كيعني انه بوغ توت اي ابارتيان ا اي كبيره، فان اكس غادي ينتمي لنا لاف دو اي. متفق معايا؟ صافي. بما ان اكس كينتمي لاف كينتمي للانترسيكسيون ديالهم كاملين، يعني اش؟ يعني انه اكس راه كينتمي لجميع الافات اللي كاينين في داك لا فامي. صافي. مزيان. لا ميم شوز حتى ان ايكغيك مالو كينتمي لنا الاف اي، لان ايكغيك حتى هو كينتمي لاف اي. بما ان اكس كينتمي لاف اي و ايكغيك كينتمي لنا لاف اي، فان اكس بلس ايكغيك كينتمي لنا لاف اي. علاش؟ لان اكزومبل حنا عندنا اف 1 راه سو اسباس فيكتوريال. الا كان اكس كينتمي لاف 1 و ايكغيك كينتمي لاف 1، صافي. وحنا كنعرفوا ان اف 1 انها سو اسباس فيكتوريال، يعني ان لا سوم ديالو حتى هو كينتمي لاف 1 كار
هاد اف اي مالها سو اسباس فيكتوريال. اف اي كيما كانت اف واحد اف جوج على حساب لونسومبل اللي خدامين فيه شي سامبلومون. الوغ هذا كي امبليك انه ان اكس بلس y appartient à اف اي. الوغ احنا بينا يعني شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ دونك اف اي دونك هذا كي امبليك ان اكس بلس y كينتمي لنا الاف. الاف وهو لو انترسيكسيون ديالنا صافي مزيان. لان علاش؟ لان نزيد واحد الجمله هنايا ضروريه بوغ توت اي ابارتيان ا اي. لان كما كانت اي فان المجموع ديالها كيساوي فوقاش الا كان الانترسيكسيون. هادشي شرحناه. دونك الشرط الثالث نقولوا سوا اشنو خاصنا سوا واحد لامدا ابارتيان اكا ولا ار فاش خدامين حنا نقولوا ار صافي ولا اكا بحال صحيحه. و اكس ناخذ اكس واحد العنصر كينتمي لنا اف. اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو ان لامدا في اف انه ابارتيان ا اف يعني لامدا اكس ابارتيان ا اف. الوغ هذا كي امبليكينا ان بوغ توت اي ابارتيان ا اي فان اكس كتنتمي لنا الاف اي. هذا كي امبليك انه بوغ توت اي ابارتيان ا اي فان لامدا اكس كتنتمي لنا الاف اي. وهذا كي امبليك انه اف اي لامدا عفوا لامدا اكس فانه كينتمي لنا اف. شي حاجه بسيطه بزاف ركز معايا. عندنا لامدا و اك لامدا ابارتيان اف وعندنا اكس مالو كينتمي لاف. الوغ بما ان اكس كينتمي لاف يعني ان اكس كينتمي لاف 1 اف 2 اف يعني كينتميهم كاملين لان اف هو الانترسيكسيون ديالهم كاملين. يعني اش؟ يعني ان بوغ توت اي كينتمي لاي فان اكس كتنتمي لاف اي يعني كتنتمي لجميع لي زونسومبل اللي عندنا صافي مزيان. بما اننا كنتمي لنا لجميع لونسومبل اللي عندنا وعندنا ان اف اي انه سو اسباس فيكتوريال يعني ان لامدا في اكس حتى هو خاصو ينتمي لنا لاف اي. الا كانت لامدا اكس كنتمي لنا لاف اي هذا كيعني ان كما كانت اي كانت اف كما كانت اف 1 ولا اف 2 فان ديما لامدا في اكس كينتمي لنا اف اي. هذا كيعني ان لامدا في اكس كينتمي لنا لاف. احنا بيناهم بثلاثه سي سامبلومون ديمونستراسيون ساهل بزاف حنا طولنا فيه شويه. الوغ معليش دونك احنا بينا ثلاثه لوكا المهمين. دونك هنا اش نقولوا دونك اف ايغال لو انترسيكسيون ديال اي ابارتيان ا اي ديال اف اي ان سو اسباس فيكتوريال دو او صافي. احنا درنا ديمونستراسيون بسيط صافي. الوغ دابا نشوفو البروبوزيسيون الثاني اشنو كيقولنا. الوغ لان هادشي مهم بزاف اننا نفهموه. الوغ نمحيو. الوغ دابا نشوفو البروبوزيسيون الثاني اشنو كيقولنا سوا ان كا اسباس فيكتوريال اف 1 et f 2 de ce espace vectoriel de E, le ensemble défini par f1 plus f2 si W appartient à E حيث il existe يوجد واحد العنصر هي U appartient كتساوي ل f1 و V كتساوي ل f2 حيث ان W كتساوي لنا U plus V. سي تري بيان. وليت تبسيط يعني حيت كنقولوا f1 بلس f2 يعني كنجيبو واحد u كينتمي لنا ل f1 ياك بلس v كينتمي لنا ل f2 كنجمعوهم صافي. هذا هو الجمع بسيط بزاف. شنو كيتسمى الصوم. ها هي et un ce espace vectoriel de E est appelé somme de f1 et f2. غنعطيو اكزومبل باش تفهموا مزيان. عندي انا واحد دو دونك حيت نكتب هاد جوج اونصومبل راهم سو اسباس فيكتوريال دو او صافي. يعني عندنا اكزومبل اف 1 ياك نقولوا اكزومبل كيساوي لنا اكس ايغريك زد ابارتيان ا ار اس 3 حيث ان اكس كيساوي لنا زد كيساوي لنا 0. هذا هو اف 1. اي عندنا اف 2 لونسومبل الثاني هو اكس ايغريك زد ابارتيان ا ار اس 3 حيث اش حيث ان ايغريك كيساوي لنا زد كيساوي لنا 0. مزيان. دابا انا بغي نحسب الصوم ديال اف 1 و اف 2. اشنو خاصني ندير؟ خاصني نلقى بعدا اول حاجه او اف في
هاد او كتنتمي لنا اف، الوغ نكتبو لها هنا il existe يوجد واحد العنصر او كينتمي لنا لاف 1. الوغ هذا كيامبليك فوقاش او كينتمي لاف 1 فوقاش واحد لا فيكتور او كينتمي لاف 1. الا حققنا هاد القضيه صافي، الا كانت او اشنو تساوي لنا اكس 0 و ايغريك غتبقى ايغريك و زد شحال 0، حيث ان ايغريك ابارتيان ا ار. صافي، جميع لي فيكتور اللي مكتوبين على هذا الشكل فانهم كينتميو لنا لاف 1. علاش؟ لانه الا خدينا اكزومبل 0 1 0 يعني هذا راه كينتمي لنا يعني او ياك، حيث ايغريك كينتمي لنا علاش لا ار. صافي، يقدر يكون هذا 5، نقدر حطينا 6 7 8. المهم وهو ان اكس و زد خاصهم يساويو لنا 0. هاد لي فيكتور كاملين راه كينتميو لنا لاف 1 صافي، لانه اكس و زد كيساويو لنا 0. سي تري بيان، مزيان. احنا جبدنا او الكتابه ديالها. دابا غنجبدو il existe واحد في اش كينتمي لنا لاف 2. ها هي اف 2. الوغ هذا كي امبليك ان في اشنو خاصها تساوي لنا لا ميم تكنيك. عندك ايغريك و زد خاصهم يساويو 0، يعني ايغريك و زد اكس غادي يبقى اكس، ولكن ايغريك و زد خاصهم يساويو 0 حيث ان اكس ابارتيان ا ار. يعني جميع لي فيكتور هاد في هذا كما تكتبات هاد اكس باش معوضيها بواحد بجوج اكسيتيرا ابارتيان ا ار، فانهم كينتميو لنا لاف 2. سي تري بيان. الوغ دابا انا لقيت الكتابه ديال او بلس او في. دابا خاصني نلقى لا سون، يعني ان اف 1 بلس اف 2 اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او بلس في. فين راه او؟ ها هي او هي 0 ايغريك 0 بلس اش بلس في هي اكس 0 0. الا جمعتهم غتعطينا 0 اكس عفوا 0 بلس اكس غتعطيك اكس، ايغريك بلس 0 غتعطيك ايغريك، 0 بلس 0 تعطيك 0. يعني انهم لي فيكتور اللي مكتوبين على الشكل، يعني اف 1 بلس اف 2 هو واحد لونسومبل ديال اكس ايغريك 0 حيث ان اكس و ايغريك ابارتيان ا ار. سي سامبلو صافي. يعني لقيت لا سوم المجموع ديالهم، يعني حيت اف 1 واحد لونسومبل اف 2 اونسومبل زائد اونسومبل عطانا واحد لونسومبل هو هذا. سي تري بيان صافي، هذا هو لا سوم. الوغ نعطيو اكزومبل اخر باش نضبطو المسائل ديالي. دونك هادشي راه بسيط بزاف. الوغ نفس الكتابه هنا نديرو غير ان اكس ايكال 0 ياك، وهنايا غادي نديرو انه ايكغيك ايكال زد ايكال 0، نخليوها بحال هكا مزيان. الوغ بيت لا سوم اشنو قلنا اول حاجه؟ il existe la même technique appartient à f1. الوغ هذا كي امبليك انه او خاصها تكتب على هذا الشكل هذا، انه اكس المهم هي خاصها تساوي 0، الاخرين ايكغيك و زد يبقاو كما كانوا، يعني ايكغيك و زد ابارتيان ا ار، ما عندناش مشكله فيهم. الوغ بالنسبه لفي ابارتيان ا اف دو 1 هذا كي امبليك ان في كيساوي لنا اشنو؟ كيساوي لنا ايكغيك 0 و زد 0، يعني اكس وهنا 0 0 حيث ان اكس ابارتيان ا ار. سي تري بيان. الوغ الا جمعنا هذا زائد هذا او بلس في اشنو غتعطينا؟ غتعطيك اكس زائد 0 غتعطيك اكس، ايكغيك زائد 0 ايكغيك، زد زائد 0 زد. مزيان، يعني اكس ايكغيك زد، يعني حيت كنقولو اف 1 بلس اف 2 وهو كيساوي لنا اكس ايكغيك زد، حيث ان اكس و ايكغيك و زد ابارتيان ا ار. وشكون هي هاد لونسومبل هذا؟ هذا اكزاكتومون هو ار اس 3. صافي، ار اس 3 حيت كنقولوا واحد لا فيكتور كينتمي ار اس 3 يعني كيما كاين هاد لا فيكتور، ماشي ضروري اننا نبز عليه انه يكون صفر هنا ولا شي حاجه. دونك اكس و ايكغيك زد ابارتيان باش ما عرفتي اي فيكتور كينتمي عنده ثلاثه لي زيليمون فانه كينتمي لنا لار اس 3. سي تري بيان، يعني اف 1 بلس اف 2 شنو كيساوي لنا؟ ار اس 3. نتمنى انكم فهمتوا المقصود بلا سوم، لان هادشي ضروري في لا ديفينيسيون اللي غادي نشوفو من بعد. سي تري بيان. دابا واحد البروبوزيسيون بالنسبه للانترسيكسيون ولا السوم. شكون هما هاد البروبوزيسيون؟ شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ دونك كتحتاجوهم في لي زيكزارسيس اكسيتيرا. دونك باش
خاصكم تضبطوا المسائل ديالكم. عندك F1 بلس F2 فإنه كيساوي لنا F2 بلس F1، ما كاينش المشكل صافي. الثانية وهو أنه F1 راه أونكلي دون F1 بلس F2، يعني F1 راه كاين ضمن F1 بلس F2 صافي، و F2 حتى هو راه أونكلي دون F1 بلس F2. ثاني حاجة أن F1 بلس E راهو كيساوي E. علاش؟ لأن عندنا هذه هي E، وقلنا أن F1 راه واحد سو أونسومبل دو E، يعني أنها كتنتمي لهنايا. إلا درت E زائد F1 راه F1 راه تبقى E، سي سامبلومون صافي، يعني شي حاجة باينة. ألوغ F1 زدنا لها F1 واحد لونسومبل F1 زدنا له F1 نيت نفسه، غادي يبقى اكزاكتومون F1 صافي. غادي نشوفو المقارنة ديالو مع لو انترسيكسيون. ألوغ إلا قلنا F1 هادي بحال بحال، إلا جينا نشوفو F1 بلاصة البلوس نديرو لو انترسيكسيون، ها هي لو انترسيكسيون ديال F2 فإنه اكزاكتومون كيساوي F2 لو انترسيكسيون ديال F1، يعني ما كاينش شي اختلاف. مزيان. هنايا غادي يكون العكس، يعني غادي يكون F1 لو انترسيكسيون ديال F2 F1 لو انترسيكسيون ديال F2 فإنه أونكلي دون F1، أونكلي دون F1 صافي، و أونكلي حتى دون F2 صافي. راه باينة. إلا جينا F1 ها هي F1 و هادي F2، شكون هي لو انترسيكسيون؟ هي هادي. دونك هاد البارتي راه كاينه اونكلي، راه كاينه في F1 وكاينه في F2، يعني راه اونكلي دو F1 وحتى في F2 صافي، يعني ضمن F1 و F2 سي تري بيان. غنشوفو الثالثه، يعني غتكون F1 انترسيكسيون E هنايا تساوي لنا F1، يعني هنا كاين شويه تغير لان بسيطه. هنا بغيت نقولك انه البلوس ان لاصوم ماشي هي لو انترسيكسيون، كاين اختلاف صافي. يعني الا قلنا الا قلنا هذه هي E مزيان وهذه هي F1، لان حنا قلنا ان F1 يسو اسباس فيكتوريال دو E، يعني ان F1 اونكلي دون E. الا قلنا F1 انترسيكسيون E، F1 انترسيكسيون E هي هذه، التقاطع ديالهم بجوج هي اكزاكتومون F1 صافي. مزيان. وهنايا خالق F1 بلس E راه تساوي لنا E، F1 بلس E راه تساوي لنا E. واخر حاجه اشنو عندنا ان F1 لو انترسيكسيون ديال F1 فإنه كيساوي F1 بحال لاصوم صافي. لو F1 مع التقاطع ديالها غادي يبقى F1، يعني شي حاجة باينة بزاف. الوغ دابا غنشوفو بعض الأشياء اللي كتكون في لي زيكزام في لي زيكزيرسيس اكسيتيرا. مزيان. الوغ باش حيت كيقولك البروف مونطخي كو ان واحد لونسومبل F1 بلس F2 انه ضمن واحد F3، اشنو خاصك دير باش تبينها لي؟ هادي عطاك البروف قالك مونطري. خاصنا نمونطري واحد جوج حوايج. شكون هما؟ خاصني نمونطري ان F1 انها اونكلي دون F3 اي F2 اونكلي ديال F3 صافي. يعني هادشي راه خاصك تركز لان كيتعطى بزاف، هادي راه ضمنها، يعني كيتعطى في لي زيكزام صافي. كيقولك مونطري كو ان F1 بلس F2 اونكلي دون F3، انت خاصك تبين هادي، خاصك تبين ان F1 اونكلي دون F3 و F2 اونكلي دون F3، يعني لا سوم ديالو راه اونكلي دون F3. سي تري بيان. هادي الاولى. يقدر يقول لك حاجه اخرى، يقول لك مونطري كو ان F3 اكزومبل F3 فانها اونكلي دون F1 intersection F2 صافي. يعني F3 حنا نقولوا F1 ها هي F1 وهذه F2 لو انترسيكسيون ديالهم هذا. يعني اش؟ يعني F3 خاصها تكون هنا، ها هي F3 خاصها تكون، المهم انها اونكلي في الانترسيكسيون ديالهم. اشني خاصني نبين انايا؟ خاصني نبين اول حاجه ان F3 انها اونكلي دون F1، خاصني نبين ان F3 انها اونكلي دون F1 اي F3 انها حتى هي اونكلي، يعني انها ضمن F2. الا بينتها الجوج دونك راه الا كانت F1 ضمن F3 ضمن F1 وضمن F2 دونك راه ضمن لو انترسيكسيون ديالهم صافي.
الوغ هاد جوج حوايج اللي كيكونوا بزاف في التمارين اكسيتيرا خاصك تركز عليهم مزيان اللي شفنا في هاد البروبوزيسيون. دابا غادي نشوفوا الهدف من هاد الكور هذا. دابا هادشي كامل غير تقديم باش اننا نضبطوا، باش اننا نفهموا لا ديفينيسيون بجوج اللي عندنا. الوغ لا ديفينيسيون الاول وهو الصوم ديريكت. حنا فهمنا الصوم وهو المجموع. دابا فوقاش نقولوا لو ديريكت؟ ركز معايا مزيان، نقراو الديفينيسيون باش يبان لكم الشرح. Soit E, un cas espace vectoriel, et F1 et F2 de ce espace vectoriel de E. On a dit que la somme F1 plus F2 est directe si seulement si F1 intersection F2 سواتنا واحد l'ensemble فيها élément nul. Ça fait en tant que zéro. صافي مزيان انه كتساوي لنا واحد المجموعه فارغه، نقولوا ما فيها حتى عنصر، فيها العنصر الواحد وهو الصفر. مزيان صفر على حساب اف واش خدامين في لي فيكتور، يعني هذا عباره على فيكتور. واش خدامين في بولينوم، يعني زيرو عباره على بولينوم نول. واش خدامين في لابليكاسيون، يعني ان زيرو عباره على ابليكاسيون نول، اكسيتيرا اكسيتيرا. صافي اي نوتي F1 دونك حيت يقول لك واش هاد لا سوم ديريكت او انك مونطري كو ان F1 ويدير لك البلوس هكا. هاد الكتابه F2 كيكونطري ان F1 بلس F2 كتعرف انها مالها، انني خاصني نبينها انها سوم ديريكت. صافي سي تري بيان، يعني اما هاد الكتابه اما هادي يقول لك الجمله هادي. نعطيو اكزومبل باش نفهم. Alors غنختار واحد جوج اونسومبل. لونسومبل الاول F1 كيساوي لنا x y z، يعني واحد لا فيكتور ابارتيان ا r اس 3 حيث حيث ان x بلس z موان y عفوا بلس y موان z ايكال 0. مزيان. وعندنا ان F2 كيساوي لنا دونك A ناقص A ناقص B وي و A بلس B أو A ناقص 3 B، حيث أن A et B appartient à R. سي تري بيان. الوغ عندنا جوج دو انسومبل. لونسومبل الأول وهما جميع لي فيكتور اللي كينتميو ل R أس 3، ولكن خاصهم يحققوا هاد القضية أن X بلس Y ناقص Z كيساوي لنا 0. صافي اكزومبل بحال لا فيكتور واحد وناقص واحد او صفر. هذا كينتمي لنا لاف 1. علاش؟ لان الا جينا نعوضوه هنايا واحد ايكغيك غنعوضوه بناقص ايكغيك ناقص واحد، عفوا هاهي ناقص واحد، والزيد نعوضوه بناقص صفر يعطينا زيرو. صافي اي فيكتور درنا هاد العمليه وعطانا صفر فانه كينتمي لاف 1. سي تري بيان. الوغ بالنسبه ل F2 وهما جميع لي فيكتور اللي كيتكتبوا على هذا الشكل هذا، حيث ان A و B appartient à R. الوغ غنعطيو اكزومبل بحال الا قلنا ان B ايكال ناقص واحد، فان A كتساوي لنا 3. صافي الا حطيت انا اكزومبل بحال هادو A كيساوي 3 و B كيساوي ناقص واحد، مزيان جيت عوضتهم هنا في واحد لا فيكتور A ناقص B يعني 3 ناقص واحد يعني زائد واحد يعني 4. متفق معايا؟ يعني 3 ناقص واحد يعني 2. هي 3 ناقص مع الناقص يعني زائد 3 هي 6. يعني ان هاد لا فيكتور هذا كينتمي لاش ل F2 كار خدينا ان كتساوي 3 و B كتساوي ناقص واحد. مزيان. الهدف وهو نبين ان هادي واش سوم ديريكت ولا ني با ان سوم ديريكت. فوقاش كتكون سوم ديريكت؟ الا كان لو انترسيكسيون ديالهم F1 مع F2 لو انترسيكسيون ديالهم كيساوي لنا 0 او، ياك؟ حيت كنقولوا 0 او في هاد ليكزومبل هو 0 ار اس 3، حيت كنقولوا 0 ار اس 3 هو لا فيكتور اللي فيه الصفرات 3 الصفرات. يعني اش؟ يعني لو انترسيكسيون F1 و F2 يعني الانترسيكسيون ديال F1 و F2 فيه غير فيكتور واحد هو 0 0 0. اكزومبل الا لقيت انا واحد لا فيكتور واحد و جوج و 3 ياك كينتمي لنا ل F1 انترسيكسيون F2،
يعني اش كنستنتجو ان هذا مالو ني با ان سوم ديريكت. فوقاش كيكون سوم ديريكت؟ الى جميع لي فيكتور ما كينتميوناش ل اف 1 انترسيكسيون اف 2 الا فيكتور واحد وهو لي فيكتور نو 0 0 0. صافي سي بيان. نعطيو اكزومبل. الى لقيتي كونتر اكزومبل، شكون هو كونتر اكزومبل؟ واحد ليكزومبل اللي كيحقق هذه القضيه هذه. صافي بحال هذا ليكزومبل هذا نيت راه كيحقق لنا هذه القضيه. ها هو كينتمي ل اف 2. عندنا ان هذا لا فيكتور كينتمي ل اف 2. صافي الا كان هذا لا فيكتور كينتمي ل اف 1 يعني ان هذا لا فيكتور كينتمي للانترسيكسيون ديالهم حسب الخاصيه اللي شفنا. الا كان هذا كينتمي ل اف 1 وهذا كينتمي ل اف 2 او اونكلي يعني ضمن اف 2، هذا كيعني ان هذا ضمن الانترسيكسيون ديالهم. مزيان. الوغ اجي نتحققوا من ان هذا لا فيكتور كينتمي ل اف 1. حنا بينا انه كينتمي ل اف 2 حيت خدينا ا و بي كينتميو لار وحققنا من القضيه. صافي درنا ا و بي عوضناها وعطاتنا هذه. دابا اجي نتحققوا من انها كتنتمي ل اف 2. فوقاش كتنتمي ل اف 2؟ الا عوضت اكس ب4 ايكغيك بجوج وزيد ب6 وعطاتنا صفر، يعني اجي نعوض اكس ها هي 4 زائد إيكغيك هي جوج ناقص زد وهي 6. شحال تساوي لنا؟ 4 زائد جوج 6. 6 ناقص 6 0، يعني كتساوي لنا 0. دونك لا فيكتور 4 جوج 6 appartient à f1. دونك بما ان هذا احنا بيناه، دونك هذا كينتمي ل f1 et f2. بما انه كينتمي ل f1 f2 هي f2 و f1، هذا كيامبليك انه كينتمي انه هاد لا فيكتور 4 جوج 6 فانه كينتمي لنا لاش ل f1 انترسيكسيون f2. وإلا كان كينتمي ل f1 هذا كيامبليك ان f1 plus f2 n'est pas somme directe. لان قلنا ان فوقاش كنقولوا السوم ديريكت؟ لان الا كان لو انترسيكسيون ديالهم فيه عنصر واحد هو صفر صفر صفر، هذا ضمن يعني انه فيه هاد لا فيكتور. صافي مزيان. الو مزيان سي تري بيان. هنا علاش درنا ينتمي؟ لان هذا عباره على فيكتور، ما درناش هنايا اونكلي حيت كيكون اونسومبل مع اونسومبل. صافي الا كانت عندنا مجموعه، دابا عندنا مجموعه، هذه مجموعه نسميوها اف 1 وهذه مجموعه، هذه اف 1 وهذه اف 2. هنا عندنا الحق ان نقولوا اف 2 اونكلي دون اف 1. ولكن الا كان عندنا واحد العنصر، واحد الاليمون اكس هنايا، ما كنقولوش اكس اونكلي دون اف 1، لا اكس ابارتيان ا اف 1. صافي مزيان. اما هذه كنقولوا انها اونكلي يعني انها ضمن اف 1. سي تري بيان. هاد المصطلحات داكشي علاش درنا هنا ابارتيان. سي تري بيان. الوغ غنحاولوا نخدموا هاد ليكزيرس. انا عطيت واحد الكونتر اكزومبل تحققنا منه لقينا انه كيتمي، دونك ماشي هذا سون ديريكت، ولكن نقدروا نجاوبوها اون جينيرال. صافي كيفاش؟ هي بسيطه بزاف. الوغ on a f1 intersection f2, on a u appartient à f2. غنفترضوا واحد u appartient à f2 ونبينوا ان هاد u حتى هو راه كينتمي ل f1. مزيان. الا كان u كينتمي ل f2 هذا كيعني ان اش كيعني؟ الا كان واحد u كينتمي ل f2 يعني انه كيتكتب على هذا الشكل، يعني ان u كيساوي لنا a ناقص b et a plus b et a ناقص 3b. صافي مزيان. حيث ان a و b appartient à r. الوغ نتحقق واش هاد u حتى هو كينتمي لنا ل f2. غنتحقق واش ان u كينتمي لنا ل f عفوا عندنا f عندنا u كينتمي لنا ل f2 لانه تكتب على الشكل. دابا نتحقق هاي واش ان u كينتمي ل f2. فوقاش u كينتمي ل f2؟ الا تحققت هاد القضيه هادي ان x هي هادي غنعوضوها هي a ناقص b زائد y وهي a زائد b ناقص z وهي a مع الناقصه تعطيك زائد 3b سوات لنا صفر. صافي الا سوات لنا صفر
غادي نشوفو واش تساوي الصفر، واش ممكن انها تساوي الصفر. الا لقينا شي حاجه غير منطقيه راه ما يمكنش. صافي الا لقينا اكزومبل بحال 3 ا كتساوي لنا ا، هنا حاله وحده الا كانت ا كتساوي صفر، وحنا قلنا ان لو انترسيكسيون ديالهم يقدر يكون العنصر ديال نول خاصهم ينتمي. صافي باش نقولوا لهم ديريكت سي تري بيان. حنا نشوفوا هاد ليكزومبل نتحققوا منه. عندك ناقص ا مع ا غتمشي، عندك بي ناقص بي غتمشي، غتبقى ا زائد ها هي، غتبقى ا زائد 3 بي ايكال 0. هذا كيامبليك ان ا كتساوي لنا ناقص 3 بي. دونك هنايا عندنا بزاف دلي فيكتور اللي نقدروا نعوضوهم. صافي يعني انها دونك ا f1 plus f2 et n'est pas somme directe. مزيان علاش؟ لانه ا ساوى لنا ناقص 3 بي. نقدروا نعوضوا ا اكزومبل بواحد. الا عوضنا ا بواحد اش تعطيك بي. الا عوضنا ا ساوى لنا واحد ياك، يعني ان بي غادي يساوي لنا واحد ناقص 3 بي. دونك اش غيعطينا؟ بي كيساوي لنا دونك غادي يجبنا هنا ناقص 1 على 3 ناقص 1 على 3. صافي ومن هنا نقدروا نجبدوا فيكتور. ها الفيكتور وهذا لقاو انه كيتسمى اف 2 اف 1. نقدر عاوتاني ناخذ كما خدينا في الاول، ناخذوا ان بي كيساوي لنا واحد. الا خدينا بي كيساوي لنا واحد، الوغ واحد في ناقص 3 يعني ناقص 3، يعني ا كيساوي لنا ناقص 3. الا جينا عوضنا هنايا عطينا واحد لا فيكتور لقاو كينتمي لاف 2 و اف 1. يعني كاين عدد لا منتهى اللي كيحققوا لنا هذه القضيه هذه. يعني كاين بزاف ديال لي فيكتور اللي كينتميو لاف 1 و اف 2، يعني كينتميو للانترسيكسيون ديال اف 1 و اف 2. داكشي علاش قلنا ان اف 1 بلس اف 2 ني با سون ديريكت. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفوا اخر ديفينيسيون عندنا. اخر ديفينيسيون عندنا وهو سيبلومونتير. الوغ ركز معايا مزيان، راه كاين الفرق ما بين سون ديريكت اي سيبلومونتير. سيبلومونتير وهو انه كيكون سون ديريكت اون بلوس هادي خاص تكون اف بلس اف 2 كيساوي لنا او. مزيان يعني اشنو خاصو يكون؟ حيت نقولوا سوبليمونتير خاصو يتحقق اول حاجه ان اف 1 انترسيكسيون اف 2 كيساوي لنا 0 او. يعني مالا؟ يعني ان هاد لا الصوم ديالها انها ديريكت اون بلوس كتكون ان اف 1 بلس اف 2 خاصها تكون كتساوي لنا او. اجي نقراو الديفينيسيون. سوا او ان كا اسباس فيكتوريال اي اف 1 اف 2 دو سو اسباس فيكتوريال دو او. اف 1 et اف 2 sont des supplémentaires de E si seulement si تحققنا من جوج حوايج، ان F1 انترسيكسيون ديال F1 و F2 كيساوي لنا 0 E et F1 plus F2 كيساوي لنا E. نعطيو واحد الاكزومبل بسيط بزاف لان طولنا في الكود. الوغ غنديرو F1 كيساوي لنا اكزومبل لا فيكتور الاول 0 Y ياك ابارتيان ا L au carré حيث ان Y appartient à L. يعني و F2 اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا x0 حيث appartient à R au carré حيث ان x appartient à R. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. عندنا دو انصومبل. اش خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينوها انها سيبلومونتير. مونطري كو ان F1 F2 سيبلومونتير. باش نبينو انهم سيبلومونتير اول حاجه خاصني نمونطري ان F1 انترسيكسيون F2 اشنو كيساوي لنا؟ مجموعه فارغه E. صافي. الوغ كيفاش غادي نبين ان لو انترسيكسيون ديال هادو هو التقاطب؟ هادي بسيطه نقدر نبينها كاين بالرسم. الوغ تبع معايا. الوغ لي فيكتور اللي كينتميو ل F1 شكون هما؟ غنفترضوا هذا هو اكس وهذا هو y. غير تبسيط. صافي مزيان. شكون هما العناصر لي فيكتور اللي كينتميو لنا لهنايا؟ كينتميو لنا ل F1 هما جميع العناصر اللي كاينين هنايا. صافي. علاش؟ لان هنايا اكس كيساوي لنا 0. ديما اي بوين جبتيها لهنا غتلقى ان اكس اي بوين هنايا جبتيها غتلقى ان اكس كيساوي 0.
صافي جبنا بحال هاد لو بوين هادي، غتلقى الاحداث ديالها ان اكس كيساوي صفر و ايكغيك عندها عنصر ابارتيان ا ار، هاد اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني جميع لي بوين اللي كاينين هنا غادي يشكلوا لنا واحد الفيكتور مع الزيرو، غادي يعطيونا شنو؟ غادي يعطيونا انهم كيتسميو الاف ان. مزيان. غنشوفوا عاوتاني حاجه اخرى، غنشوفوا اف 2. اف 2 العكس ديالها، يعني جميع العناصر اللي كينسميو لنا الايكغيك، هي اللي تبسيط هذا الرسم باش اننا نفهمو. جميع العناصر اللي كينسميو لنا الاكس ها هما كي اكس ابارتيان ا ار، يعني كيما خديتي اكس ابارتيان ا ار، حيث ان اي بوين خديتيها في هذا الخضر كتلقى ايكغيك كيساوي زيرو، كتلقى ايكغيك كيساوي زيرو. يعني ان هذا كينتمي لنا لاف 2 وعندنا ان هذا كينتمي لنا لاف 1. شكون هو الانترسيكسيون ديالهم؟ هو التقاطع. شكون هي لو بوين فاش كيتقاطعوا بجوج؟ هي بوين وحده. شكون هي الزيرو زيرو؟ سي بيان. دونك هاد لو بوين الاحداثيه ديالها زيرو زيرو هما فاش كيشتركوا هاد اف 1 و اف 2. يعني الا جيت انايا زيرو زيرو فانها كنتمي لهادي وكنتمي لهادي. علاش؟ لان هادي زيرو زيرو، ايكغيك كنعوضو عنها بالزيرو. علاش؟ لان زيرو ابارتيان ا يعني كيتسمى لنا اف 1. لا ميم شوز هنا، يعني عنصر واحد هو زيرو. صافي سي بيان. ها هي بالرسم باينه شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هذا كيساوي لنا زيرو. الوغ الاولى راه سهله، نشوفو دابا الثانيه. الثانيه هو شنو خاصني نبين؟ خاصني نبين ان اف 1 بلس اف 2 كيساوي لنا الوغ هنا تقدر تبينها عاوتاني بحاجه اخرى. عندك ان هذا زيرو و ايكغيك لو انترسيكسيون ديالو مع اكس و زيرو شكون هو؟ هو زيرو زيرو. صافي. علاش؟ حيث ان اكس و ايكغيك ابارتيان ا ار. مزيان. فاش كيتقاطعوا هادو، يعني فاش اش بوين فاش كيتشابهوا، باش ما عوضتي ايكغيك لا عوضتيها بواحد امبوسيبل تلقاها كتشبه لهذا، لان هذا فيكس زيرو. يعني هذا فاش هنا يتشابهوا خاصو يكون ايكغيك كيساوي زيرو، يعني ايكغيك خاصني نحطو كيساوي زيرو. لا ميم شوز حتى اكس باش انه هذا الفيكتور يساوي هذا الفيكتور خاص هاد اكس يساوي زيرو، يعني خاص اكس يساوي زيرو. يعني الحاله فاش انهم يكونوا واحد لو بوين مشتركه في هاد الجوج هادو هو زيرو زيرو. صافي مزيان. سي تري بيان. حنا بينا بطريقه اخرى. الوغ دابا نشوفو لا سوم. الوغ 1 بلس او كيساوي لنا شكون هو او هنايا؟ هو ار او كاري. لا سوم راه شي حاجه بسيطه. شنو خاصني ندير؟ خاصني نفترض واحد او ابارتيان ا اف 1 كما بينا راه شرحناها في الاول. الوغ هذا كي امبليك ان او اشنو خاصو يساوي؟ فوقاش كيساوي؟ فوقاش او كينتمي لاف 1 الا تكتب على هذا الشكل، الا تكتب على شكل زيرو ايكغيك، حيث ان ايكغيك ابارتيان ا ار. لا ميم شوز واحد في كينتمي لنا لاف 2، هذا كيعني ان في اشنو خاصو يساوي لنا اكس زيرو، حيث ان اكس ابارتيان ا ار. غنديرو حنايا اشنو بغينا؟ اف بلس اف 2، هذا كيعني ان او بلس في اش كيساوي هذا زائد هذا. شنو هذا يعطينا؟ هذا يعطينا اكس زائد صفر اكس، ايكغيك زائد صفر ايكغيك، حيث ان اكس و ايكغيك ابارتيان ا ار. الوغ شكون هو هذا؟ هو ار او كاري. سي تري بيان. صافي. شكون هو هذا لونسومبل هذا؟ الا جينا نشوفو هذا راه الكتابه ديالو هي اكس ايكغيك، حيث ان اكس ايكغيك ابارتيان ا ار. متفق معايا؟ مزيان. وهي هذه اللي لقينا. سي تري بيان. يعني انه كيساوي لنا ار او كاري. حنا تحققنا من جوج حوايج. تحققنا ان اف انترسيكسيون ديال اف 1 و اف 2 كيساوي لنا مجموعه واحد لونسومبل في، وهنايا لي زيمون اللي فيه في هاد لونسومبل اي في، وعندنا اف 1 بلس اف 2 كيساوي لنا او وهو ار او كاري في هاد الحاله. صافي. سي تري بيان. لان خدامين حنا بلي فيكتور وكنخدامين بولينوم، غتكون هنايا ار دو اكس ديال لي بولينوم. خدامين بلي ماتريس، الا كنا خدامين بلي ماتريس غتكون ام، الا كنا خدامين الا كنت بلي فونكسيون غتكون اف دو ار اكسيتيرا. راه شفنا هادشي في دونك اللي ما شافش الحصص الاولى كاع راه شفنا هادشي مزيان. يعني فوقاش لي ماتريس لي فونكسيون، يعني الحالات الممكنه انه يتعطى لنا في التمارين. مزيان. الوغ بما ان بينا هاد جوج حوايج، دونك غادي نقولو
دونك فإن F1 et F2 est supplémentaire. Alors supplémentaire dans R au carré. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الكور هذا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال الكور ان شاء الله بالنسبه لإسباس فيكتوريال.